بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وأتمنى أنكم تزورونا على اليوتيوب أو الفيسبوك أو التليجرام، بأن حضرتك تكتب في محرك البحث أبو سلمى لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وأتمنى من حضراتكم التعليق وإبداء الرأي، واتمنى ان احنا بنعمله ان شاء الله ينول رضاكم، واشكركم لمتابعتنا ان شاء الله. تحياتي عبد الناصر احمد. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده على اختبار من الاختبارات اللي هي بنعملها على الركام الخشن. واحنا قلنا الركام الخشن هو كل اللي يمر بالمنخل، كل اللي يتحجز فوق منخل 5 مللي. قبل كده من فتره لو نفتكر احنا اتكلمنا على قلنا كان في اختبارات بتتم على الركام الخشن، وبنشوف منه مدى الصلابه ومدى المتانه ومدى الباقي. واحنا هنقول برضه الاختبارات اللي قلناها قبل كده، وفي منهم اختبار عملنا الكابس انجلوس، وعملنا اختبار اللي هو الكراشنج فاليو، واختبار التمبرسنت. احنا قبل كده قلنا 4، والرابع النهارده اللي هنعمله اللي هو اختبار الامباكت فاليو. الامباكت فاليو دوت يعني بنقول عليه اللي هو معامل الصدمه. معامل الصدمه وده اتكلمت عليه المواصفه البريطانيه اللي هتلاقيها 812، وكمان المواصفه الاوروبيه والاس تي ام والكود المصري اتكلم في الاختبار دوت. وللعلم برضه ان الاختبار دوت اختبار ادائي، يعني اختبار يعني ايه؟ يعني بيتعمل لو الطلب. طب هيطلب امتى؟ هيطلب في حاله ان الركام يكون هيستعملوا خرسانه، الخرسانه دي هتتعرض للصدمه، زي مثلا المحاضر بتاعه المطارات او الكباري. العلاقه ما بين او وجه الشبه اللي ما بين الاختبار اللي هو الادكت فاليو اللي بيتكلم عليه دوت والاختبار اللي هو الكراشنج فاليو والتمبرسنت، ان هم بيستعملوا او محتاجين 3 مناخ، اللي هو منخل رقم 4 منخل 14 مللي ومنخل 10 مللي ومنخل 236. الاختبار ده هيتم على نوعين الركام، سواء كان الركام مشبع او كان الركام جاف. لو انا هعمل العينه دي طبعا هنجيبها بالطريقه اللي احنا قلنا عليها قبل كده. هنجيب العينه ازاي من الستوك بتاعنا ونقسمها ازاي. طيب لما اجي اقسمها في اوزان عندي لازم اكون ملتزم بيها عشان في الاخر احصل على الوزن اللي هشتغل بيها، ودي هكتب اوزانها ان شاء الله على الشاشه واحنا بنشرح بنوضح المواصفه. في الاخر هنجيب الاوزان المثاليه. الراجل هيجيب الوزنه بتاعته وهيقسمها كويس، وهيبتدي يفصلها على منخل 14 مللي، واللي فوق 14 مللي هيستبعده، وبعد كده اللي يعدي من 14 مللي هيهزه على المنخل 10 مللي، واللي يعدي من 10 مللي هيستبعده وهياخد الجزء اللي فوق منخل 10 اللي هيشتغل بيه. هياخد وزنه بتكفيه ان هو يعمل 3 اختبارات مع بعض. الوزنه دي هتلاقيها تكفيه ان هو يعمل 3 اختبارات. هيعمل الاختبار دوت ازاي؟ هقول فكره اول عن الجهاز، والجهاز موجود بره مش عارف اجيبه هنا اهوت. فكره الاختبار دوت هو ان انا بعرض الركام بتاعي الخشن دوت للصدم بمعدل معلوم وبمشوار معلوم. الجهاز دوت كله كده على بعض وزنه من 40 كيلو ل 60 كيلو، بيبقى عباره عن قاعده حديد. القاعده ديت مدوره، بيبقى القطر بتاعها 30 سم. ومكيال، اهم حاجه المكيال ده عندي، ونفس الموضوع المكيال هو نفس الموضوع اللي استعملنا، ما باخدش وزن، باخد حجم. المكيال ده حجم، وانا عملت الحجم ده قبل كده لو تفتكر، وانا هحط تحت الفيديو الرابط بتاعه في الديسكربشن. هحط الرابط بتاع الاختبارات اللي ليها علاقه بالاختبار اللي بعمله النهارده. المكيال دوت الديامتر بتاعه من فوق 7 سم ونص، 7 سم ونص، والارتفاع بتاعه 5 سم، يعني صغير بس متانته شديده جدا. هجيب المكيال دوت واعبي الركام بتاعي، هلعب الركام بتاعي دفعه واحده، وادمجه بعمود الدمج المعروف اللي احنا عارفينه كلنا اللي هو طوله 60 سم، والتخانه بتاعته 16 مللي او 1.6، بالاضافه ان العمود طبعا المقدمه بتاعته نظام بليه زي ما احنا عارفين. بس هنا مش هيدمج، هيعمل ايه؟ ان هو هيرفع عمود الدمج ويسيبه حر فوق مستوى الركاب بتاعه، يعني يكون ما بين راس العمود الدمج وما بين الركام اللي هو بيدمجه يكون على مسافه 5 مللي، ويسيبه حر، ويعمل 25 دمكه ويكونوا متوزعين. بعد كده يسوي المولد بتاعه وياخد العينه دي بعد كده، وهي دي اللي هيشتغل بيها ويحطها في الحوض او في المكان الاسطواني اللي في الجهاز اللي هو ثابت جوه الجهاز. هيفضيها وبرضه هيعمل نفس الخطوه تاني، ان هو هيدمجها برضه 25 دمكه على طبقه واحده. عملوا كل حاجه، هيبتدي يرفع التقل اللي هو بتاع الجهاز دوت اللي هو الصدم. هو عباره عن ماسوره فيها تقل معلوم الوزن بتاعه ده من 13 كيلو ونص ل 14 كيلو، وبيرفعها
حر فوق ويسيبها حر على حسب وزنها. المشوار دوت ثابت في اي جهاز في الدنيا، حتى لو اختلف شكل المشوار ده 38 سم. المشوار اللي هو التقل دوت، اللي هو التقل ده هيرفعه من هنا من فوق وش الركاب لغايه اخر الصد بتاعه ويسيبه حر 38 سم. هيضرب كام ضربه؟ هيضرب 15 ضربه. 15 ضربه، وما بين كل ضربه والثانيه يعني ايه الزمن ما يزيدش على المسافه، يعني يرفع 1 2 3 وهكذا. خلص كل حاجه، هياخد كميه الركام اللي هي في الاسطوانه ديت اللي اصطدمت، وبعد كده هيوزنها وياخد باله ما يهدرش من اي حاجه. هياخد وزنها ويحتفظ بالوزن دوت ويسجله، وبعد كده هيفضيها، هياخد العينه ديت يحطها على منخل 236. بعد ما ياخدها على منخل 236 هيهزها، هيديله وزنتين، وزنه فوق منخل 236 ده نفتكر نفس اللي حصل في الكراشنج فاليو في التمبر سنت. في جزء هيتحدد فوق 236 وجزء هيعدي من 236. ياخد الوزنتين ويجمعهم مع بعض. ناخد بالنا من دي اهم حاجه، ياخد الوزنتين، ياخد اللي فوق واللي تحت، يعني اللي فوق مثلا حاجه 100 جرام والثاني حاجه 50 جرام مثلا، هيجمعهم مع بعض. لو فرقت مجموع الاثنين عن الوزنه الاصليه 1 جرام يبقى الاختبار دوت فيه خطا ويتعاد من اول تاني. ناخد بالنا ده هنا 1 جرام لان الوزن قليله، بالنسبه للكراش الجبالي وبالنسبه للتمبر سنت كانت الحدود 10 جرام. بعد ما خلص كل حاجه طبعا هحسبها ازاي؟ طبعا احنا هي بسيطه جدا. هو الامار من منخل 236 على الوزنه الكليه في المية هيديني النسبه بتاعه معامل الصدم. ولو كانت الركام ده هيتعمل فيه خرسانه معرضه للصدم هتبقى الحدود 30%. اذا كانت مش معرضه للصدم يعني في اي منشاه ثاني غير الكباري والمطارات والحاجات والطرق هتبقى الحدود 45%. نسيت اقول برضو ان نفس اللي بيتم بالنسبه للركام الجاف نفس الخطوات اللي بتتم للركام الرطب اللي هو المشبع. وطبعا طريقه اللي احنا نوصل ازاي للركام لحد التشبع عملناها قبل كده في فيديو، بدل ما نعيدها تاني برضه هحط رابط اسفل تحت الفيديو بحيث ان كده توصل ازاي لنسبه الامتصاص الداخلي الكامل. دي كده ونفس الخطوات الطريقه فيما عدا عدد الصدمات. في الجافه العدد 15 ضربه، اللي هو مشوار 38 سم، لكن هنا مش محدد عدد. هو بيقول هتضرب بالصدمات ديت لغايه ما تحقق لي ما بين 5 ل 20% من الناعم بتاع الركام، يعني مش محدد عدد الصدمات. بالاضافه ان هو بعد ما يفضيها من الاسطوانه بتاعتها هيكفيها المده ما تقلش عن 12 ساعه او 24 ساعه علشان يتخلص من كل الميه، وبعد كده يهزها على منخل 236. هنشوف بقى دلوقتي مع بعض المواصفات اللي احنا اتكلمنا من خلالها، واحنا قلنا هنتكلم من خلال الكود البريطاني البي اس 812 جزء 112. ادي العنوان بتاعه واضح قدام حضراتكم. انا بقول المواصفه ديت وبحاول اظهر اسمها عشان لما حضراتكم تقروها نبقى نعرف نتناقش فيها، عشان لما اجي اعمل الفيديو عمل ان شاء الله او تراجعوا اللي انا قلته دوت لو في حد، لو الناس المتابعين مهتمين قوي يعني، وفي اخطاء وفي حاجه ما قلناهاش برضو يذكرونا بيها عشان احنا نصلحها، علشان الخطا ده ما يبقاش الناس كلها واقعه فيه. وهنا الجزئيه دي بتتكلم بقى على مواصفات الجهاز بقى من ناحيه الوزن ومن ناحيه الارتفاع ومن ناحيه المشوار ومن ناحيه التقل بتاعه ومن ناحيه اللي انها تعمل له باليتا والحاجات دي طبعا هنوضحها كامل ان شاء الله في احنا بنيجي نعمل اختبار عمل ان شاء الله. بس انت حضرتك ارجو الناس اللي متابعاني ان هيقرا المواصفه زي ما بنقول كده اهوت، عشان لما نيجي نعمله عمل ان شاء الله يبقى ايه عنده فكره. احنا كده الحمد لله شفنا المواصفه وشفنا الجهاز ومواصفاته وابعاده. ديت الحاجات اللي احنا هنتكلم فيها النهارده، عشان في ناس بتزعل وبتزهق من حته ان الفيديو يبقى طويل وبتمل منه وحاجات من دي، فانا بعتذر مره ثانيه. بس انا غصب عني بحاول ان انا ما اسيبش اي حاجه في اي اختبار عشان بس الواحد ما يلامش يعني. ودي كانت فكره بسيطه عن الاختبار، عن المواصفه وعن وصف الجهاز. وان شاء الله مره ثانيه هنعمل الاختبار عملي في المعمل مع زميلنا، الظروف تيسر كده والاختبار نعمله عملي عشان النتيجه اللي نطلعها نقول هي دي نتيجه الركام فعلي، وانت تطبقها بنفس الطريقه وان شاء الله مش هيبقى في اي خلاف. دي كانت فكره بسيطه عن اختبار الامباكت فاليو او اختبار معامل الصدمه للركام. وتقبلوا تحياتي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واشكركم لحسن متابعتكم، وكان معكم اخوكم عبد الناصر احمد لعمل شروحات الخرسانه والتربه. واتمنى انكم تزورونا على الفيسبوك وعلى تليجرام وعلى اليوتيوب، وما تنسوش التعليق وابداء الراي. تقبلوا تحياتي، عبد الناصر احمد الفري، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.